تاكلها كل صباح، تيبراو لك من الداخل باش تحيد البواسر من الداخل ومن برا ما يبقاوش عندك. الله يرضي على وليداتي وبنياتي، كاع الناس اللي عندهم البواسر عطيهم هذا الفيديو، ما نبغيش يبقاو واقف عندكم. الله يحفظكم وليداتي ونجيكم. السلام عليكم وليداتي وبنياتي، الوليدات والبنيات اللي عندهم البواسير خارجين محنينكم وليداتي. المرأة تبغي تولد كيخرجوا ليها البواسر، الراجل تا هو مسكين يكون عنده القبض كيخرجوا ليه البواسر وليداتي. هما البواسر الاصل ديالهم برد، ومع ديك الزحمة كيخرجوا. الله يرضي على وليداتي وبنياتي. غنعطيكم الوصفة اللي غادي تهنيكم من البواسر، ما يبقاوش عندكم البواسر نهائيا. هاتم وليداتي جيبوا هاد الدنجال، هاد الدنجال ما خطا بلاد، كل شي وليداتي البلاد فيها. جيبوا بحال هكا الدنجال، تاخذوا واحد الدنجاله بحال هكا تنقيوها، تحيدوا ليها هاد القشور بحال هكا وليداتي، تشدوها تنقيوها مزيان، ما تخليوش فيها الاثر ديال هاد القشور، ما يبقاوش فيها. بحال هكا تنقيوها مزيان، تحيدوا ليها القشور، تساعفوا معاها بحال هكا، ديروا ليها بحال هكا وليداتي، بحال هكا تكونوا مستهدنين باش ان شاء الله ديروا الدواء اللي يقليكم. وهاد الدواء راه زوينة وليداتي، هاد الوصفة راه ما تمشي ما تجي مع البواسر، راه ناس قديم كيديروها ومجربه. هاتم وليداتي ها اللي ديروا بحال هكا، درتو على قدادي وديروا وليداتي في واحد المهراز، الا كان عندكم المهراز ديروها في المهراز، ما كانش المهراز ديروها في واحد الميكه وبقاو تدقوا فيها مزيان تتسير على شكل الكريمة هادي بحال هكا. غنوريكم شحال تستعملوا معاه ديال السمن الحيل، السمن اللي عنده 4 سنين 5 سنين، تمشيو عند العطار تقول لي عطيني يا وليداتي السمن الحيل. ها هو السمن الحيل، غنوريكم اللون ديالو كيدير، راه عا ريحتو كنحل هاد السطل والله وليداتي الا كتهجهج. ها انتم السمن الحيل كيدير كيعود حمر. ها هو السمن الحيل اللي عنده 4 سنين 5 سنين، تشدوا وليداتي ها هو تجيبوه بحال هاد السمن الحيل عنده 3 سنين 4 سنين، ها هو باش يعطيكم المفعول، باش يعطيكم المفعول ما يخليش عندكم. هادي دقيتوها سيرت بحال الكريمة، هذا ها هو السمن بحالو. غادي تخلطوها، تبقاو ديك الخلطة ديروها في واحد الطبسيل وتبقاو تخلطوا فيها تعود مع بعضياتها كلها تعود كريمة. ديروها في واحد القريعه ديال الجيش تخليوها، غديروا ديك الكريمة بحال هكا، بحال اللي هادي صافي درتوها كريمة. هنا غادي تاخذوا من الدنجاله بحال هكايا، بحال هكا، بحال هكا تاخذوا واحد الطرف، هذاك الطرف تشدوه تاخذوا من هاد الكريمة هي بحال هكا، تاخذوا من هاد الكريمة ديروا لها تسخنوها فوق البوطه مزيان بحال هكا، ما تسخنوهاش على الجد، عاد تسكر بحال هكا فوق البوطه، وديروا لها بحال كل كريمة بحال هكا. هادي هي الكريمة كدوزوها عليها مزيان هكا، وتشدوا تحطوها على البواسر هوك تحطوها. اللي بغى يديرها الله يرضي على وليداتي تيتكا يحطها بحال هكا ويكرز عليها بحال هكا تيطلعوا البواسر. اليوم غديرها بحال هكاك يتموا جايين طالعين الغدا وكاك، نهار 3 ايام غيعقبوا البلايصهم بواسر يطلعوا ما يبقاوش خارجين. النهار اللي يطلعوا معنى 4 ايام غادي يوليو في بلايصهم. غادي تاخذ واحد شوية من هاد الوصفة ودير تعاود وحده اخرى وتعود معلقه صغيرة تاكلها كل صباح، تيبراو لك من الداخل باش تحيد البواسر من الداخل ومن برا ما يبقاوش عندك. الله يرضي على وليداتي وبنياتي، كاع الناس اللي عندهم البواسر عطيهم هذا الفيديو، ما نبغيش يبقاو واقف عندكم. الله يحفظكم وليداتي ونجيكم.